السلام عليكم احبابنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي صبحتوا؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نبدا على بركه الله. عندي هنايا معدنوس مقطع، عندي الزعفران الحر، عندي القشرات الليمون محكوكه، عندي العطريه فيها الحرقوم، سكنجبير، هذا السمن، القرفه، واحد الطامه ديال الزعفران الحر، عندي لعوة القرفه، عندي قعقله وبسيبيسه، عندي هنا تقريبا 6 كيلو ديال الدجاج، عندي جوج دجاجات كل وحده فيها 3 كيلو، 10 البيضات، عندي كيلو وربع ديال اللوز، عندي تقريبا 2 لتر ديال الليمون معصور. ونبداو على بركه الله. بسم الله. حتى العطريه ديال مع السمان. نبدا نهز الدجاج ديالي، نشربو عادي باش نشربو. لا كيما شفتوا ملي كنبقى نحرك الدجاج ديالي كنقليه، راه كيطلق ليا الماء مع البصله وهذا، كيطلق الماء ديالو، كنبدا نقليه فيه مزيان باش حتى الدجاج كيشرب ليا داك العطريه وهذا. عاد كنبلل بالليمون، داكشي علاش ما كنحتاجش الليمون بزاف، يعني هو راه ديجا كيطلق ليا الماء ديالو. دابا غنبدا نزيد الليمون ديالي، ملي نزدت الليمون دابا غادي نخليها تغلي شويه، عاد ندير الربيع. دابا غادي نزيد شويه ديال الليمون، وغادي نزيد نص ديال هاد الكميه دابا، ونص الكميه ملي نحيد الدجاج ان شاء الله. دابا ملي درت كلشي كنغطي عليها ونخلي الدجاج يطيب مزيان، يولي الدجاج فتي، يولي كيتفرتت. ديك الساعه كنحيد الدجاج، عرفتوا واحد الريحه طالعه ديال ريحه الليمون كتحمقني انا البسطيله ونديرها بالليمون، يعني نبللها بالليمون هذا، عرفتي واحد الريحه كتعطي واحد المذاق خطير. انا حبيبه من بعد ما حيت الدجاج ديالي باش يقطر ليا، باش يبرد، باش نفرتو. سمحوا لي راني شويه مريضه اليوم. غنزيد الربيع ديالي اللي خليت، ونخلي التغميره ديالي تشحر مزيان حتى تطفي ليا الزيت الفوق. وهنا عندي اللوز كيتقلى ليا، غنقلي اللوز باش نصاوب به البريوات عفوا البريوات، باش هذا باش غنزوق البسطيله ديالي، وخلصت الماء باقي غير غنهرمشو باش غنديرو في البسطيله. هنا حبيباتي من بعد ما كتقلى كما كتشوفوا، عندي 10 البيضات، ضربتهم
باش ما نبقاش كنفكس البيضات هنايا وحده بوحده. كندير 10 البيضات هنا وكنطربهم مزيان، وكنبدا نخوي شويه بشويه وانا كنحرك. كنبقى نحركها مزيان حتى يتجمع ليا البيض ديالي ويتصفى مزيان. عاد ديك الساعه كنشدها وكنديرها فشي صفايه وكنخلي ديك الزيت تهبط، وديك الزيت هي باش كنبدا نجمع البسطيله ديالي، كنبدا نجمع بها الورقه. باش البيض ما يلصقش ليا في القميله لتحت خصني نحطو هنا كيطيب وانا كنحرك باش ما يتكملش ليا في التحت. هنا حبيباتي من بعد ما كيتجمع ليا البيض مع البصله، ها نتوما كيصفي الزيت بحال هكا من الفوق. دابا غادي نديرو فشي كسكس يستقطر ليا هاد الزيت، حيت هاد الزيت باش كنبدا كما قلت لكم نلوي البسطيله ديالي. نسيت حباباتي ما قلت لكم واحد القضيه، حتى تقلى اللوز باش يجيك اللوز في هاد التحميره ويجيك مقرمل من الداخل ويبقى التقرميله ديالو كتبقى، تقليه في الزيت بارده، ديريه في الزيت بارده وتشعلي عليه بشويه وتبقاي تقلبيه حتى تتقلى مزيان، تعطيك هذا اللون هذا. وان فوا كتحيديه وحتى الزيت كتبقى هانتي كتبقى جديده، ما كتعطيش ديك الكحوليه ولا هذا. وهنا حباباتي من بعد ما طحنت اللوز هذا مهرمش، وهنا خرجت واحد شويه، خرجته عقده هكا جاري باش غنصاوب البريوات ديالي. انا ما كنديرش السكر ياك باش حيتاش ملي كنطفي البريوات في العسل ما كيجيونيش البريوات زعيقين بالحلاوه. انا دابا حبيبتي غادي نهز عندي هاد الساشيات ديال الزهر بنكهه البرتقال، غندير وحده هنا كامله والثانيه غندير شويه منها في هذا، غير شويه ما باقي غنكمل. غندير شويه القرفه هنا ولا باقي دابا غادي نخليها تبرد شويه حيت مع الطحين سخن شويه اللوز، نخليه يبرد ونرجع معكم باش نقادو بريوات. دابا بسم الله كنفرش هاد الورقه ديالي باش ما تلصقش ليا البسطيله مع التحت، وكنبدا بالتفريشه ديال الورقه ديالي. بسم الله. كالعادة الجهة اللي حرشة للفوق والجهة الملسة الورقة لتحت.
كون نصاوبو البريوات باش غنزوقو البسطيله ديالنا. كنقطع على هاد الشكل هذا تقريبا 2 صبيعات على حسب 2 صبيعات، وكنقطع كنقلبوا الجهه الحرشه هي اللي كنردوها لداخل، والجهه الرطبه هي اللي كتكون على برا. كنهز الكويره ديالي كنبدا على هاد الشكل كنرويها هكا، كنعاود ثاني هكا. هنا كنبدا نزير، كنجمع البريوه ديالي كنخلي هاد البليصه هادي باش كنسدها. هنا نسدها كنكور كويرات هكايا، ميكونوش كبار وما يكونوش صغار، يكونوا تقريبا تا قد وحده. انا الصراحه ما كنستعمل لا ميزان لا والو، كان الميزان ديالي هو عينيا. كما قلت لكم كنبدا نزير بحال هكا. انا بالنسبه ليا كبده الجولي لا في البسطيله لا في الدجاج لا في اللحم لا في كل شيء، واخا انا قرات لا كويزين وهذا، مي الصراحه في هذا الشيء الطياب المغربي كيعجبني نستعمل داكشي اللي تعلمت من ماما، وماما اللي تعلمته من جداتي. يعني كنبقى كيعجبني الطياب المغربي الاصيل على حقيل على حقو طريقو، الدغيميره تكون مقاليه ويكون داكشي بنين كيما ولفنا ملي كنا صغار. داك المذاقات اللي كيكونوا في الصغر ديالنا كنبقاو عاقلين عليهم، ما كنبغيوهمش يتغيروا. حتى حنا دابا داك الطريقه صراحه اللي متبعه. بعد شي حوايج كاع والله العظيم قريتهم ما كنطبقهمش كاع، كيعجبني نطبق داكشي اللي تعلمت من ماما، واخا كيكونوا شي حويجات جداد وهذا كندخل عليهم ديك اللمسه ديالنا المغربيه، داك الاشياء القديمه. بحال ملي كيعجبني ندير داك السمن الحار في الطياب، كتعطي ديك البنه السمن زوينه. كيعجبني بالما زهر، يكون المذاق ديال الزهر كتير. بحال هنا انا ما كنديرش السكر، كيعجبني نخليه بلا سكر اصلا. العسل كيكون حلو بزاف، يعني بالنسبه لي الا درت السكر في اللوز ونعاود نديرو في الداخل ونعاود نغطسها في العسل، كتجيني بالنسبه لي الصراحه موفيزا فيغ. كيكون داك السكر ديالها زعيق. هذه تقطعت ليا، كيكون السكر زعيق ما دغيا كتدكهم بالحلاوه. انا بعدا دغيا كنتدكهم بالحلاوه. انا راه البسطيله ديال الدجاج ما كنديرش فيها الحلاوه لداخل بزاف، كنخليها على طيبه الملوحه، حيت ديجا كنديرو شويه تاع السكر مع اللوز، ومني كتخرج كنسقيو الورقه بالعسل، يعني كتكون الحلاوه كثيره. الا زدنا حتى في التغميره وكل شيء صراحه ما الناس شحال هادي هكا كانوا كيديروا السكر في كل شيء، في التغميره وفي هذا، مي كتكون حلوه بزاف بصراحه ما كنقدرش عليها. وانا كنبغي كيما كناكل انايا الحاجه اللي كتعجبني حتى الناس. ودابا اكثريه راه كلشي نقص الملحه ونقص السكر. كنكمل على هاد الطريقه هادي، كنكملوا بها البريوات ديالنا.
انا حتى حاجه ما كطيح عندي حتى هاد الجنيبات كنلويهم، خص غير يجيو بريوات قاده وحده. هانتوما بحال هاد الجنيبات اللي كيبقاو خارجين انا غير كنحيدهم، كنخلي هادي بحال هكا فين كنسد باش ما يتحلوش ليا في المقله.